أصدقاء وأحباء صفحة تقنيات وعزف المزود، مرحبا بكم. اليوم بإذن الله باش نحكيو على حاجة طلبوها برشا مغرمين، واللي هي طريقة ربط الصياح، وخاصة علاش يغط الصياح وشنو هي الحل. باش نلقاو الحل يلزمنا نفهمو المشكل. كيف ما قلنا في الفيديو اللي سبق، الصياح هو نوع متاع لوح، والمواد الطبيعية الكل تتأثر بمفعول الحرارة. بما أن الصياح يخدم في مناخ فيه برشا سخانة، اللي هو في وسط الشكوى، سخانة البدن وزيدها سخانة الصيف، هنا باش نلقاوه يتأثر ب phénomène اسمه la dilatation thermique، أي التمدد الحراري. ال phénomène هذا تتأثر به المواد الطبيعية الكل، كيما باب متاع دار مثلا، في الشتاء في بلاصتو عادي، في الصيف يولي حك، يولي أكبر من البلاصة نتاعو. نفس ال phénomène يعيشوا الصياح، لكن شنو هي الاختلاف؟ الاختلاف هو أنه الصياح بصفة عامة نحن نربط الصياح من هوني، كي يسمر في البلاصة نتاعو الرباط ما يتحلش مع السمن نتاع الصياح. وقتها شي يصير؟ وقتها الشفرة تهبط اللوط بطبيعة الحال، وقت الصياح باش يغط. شنو هي الحل؟ الحل هو يلزمنا نربط الصياح بحاجة اللي مع السخانة تنجم تتحل هي زادة مع الصياح، تتبع الصياح بلغة أخرى. إذا كانت.